Dil bilgisi, gereklilik kipi, يعني صيغة الوجوب أو اللزوم نقول، اللي هي mallı ومالي. لا، حسب التوافق الصوتي الثنائي بنستخدم. إذا إجانا أ، أ، أو، أو، نستخدم malı، لاحقة malı. إذا جانا إ، إي، أ، أو، نستخدم اللاحقة meli. عندنا malı و meli، ما عندنا غيرهم، بس هدول اثنين. Şimdi جانا مع الأفعال المثبت ben gitmeliyim، ben gitmeliyim. فهون ال git هو الفعل git، استخدمنا معه ال meli حسب توافق الصوتي ال أ، إي، أ، أو، يعني إجا لنا هون حرف ال i فاستخدمنا ال meli. بعدين بنضيف لاحقة الضمير، يعني بنعرف إذا كان عندنا آخر حرف صوتي بنضيف الياء للحماية، وبعدين im. Gitmeliyim، gitmeliyim يعني يجب علي أن أذهب، يجب أن أذهب. Gitmeliyim. Sen gitmelisin، عليك أن تذهب. Gitmelisin يعني هون ضفنا sin. O gitmeli، هي ما لها لاحقة. Biz gitmeliyiz، يجب علينا أن نذهب، إنه لازم نروح أو لازم، يجب أن نذهب بالفصحى. Biz gitmeliyiz، siz gitmelisiniz، لاحقة siz هي siniz. Onlar gitmeliler، onlar gitmeliler، يجب عليهم أن يذهبوا. بعدين عندنا ال olumsuz المنفي، بنضيف للفعل git مثلا، بنضيف me، gitme. Git اذهب، gitme لا تذهب. Gitme نضيف عليها meli، gitmemeli، بعدين yim. يجب علي أن لا أذهب، يجب أن لا أذهب، لازم ما أروح. Gitmemeliyim، gitmemeliyim، gitmemelisin، gitmemeli، gitmemeliyiz، gitmemelisiniz، gitmemeliler. يعني يجب حسب ضمير يبقى تضيفوا. Onlar gitmeliler، gitmemeliler، يجب عليهم أن لا يذهبوا، لأنه لازم ما يروحوا بمعنى. Sonra olumlu soru، gitmeli miyim؟ هل يجب علي أن أذهب؟ يعني بنحطهم مثل ما هن كله gitmeli، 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 بعدين السؤال mi، بعدين نضيف لاحقة الضمير بعد ال mi، بعد السؤال، واللي نعرف للحماية. Gitmeli miyim؟ هل يجب علي أن أذهب؟ Gitmeli misin؟ هل يجب عليك أن تذهب؟ Gitmeli mi؟ Pardon. Gitmeli mi؟ هل يجب عليه أن يذهب هو؟ أو هل يجب عليها أن تذهب هي؟ Gitmeli miyiz؟ هل يجب علينا أن نذهب؟ Gitmeli misiniz؟ هل يجب عليكم أن تذهبوا أنتم؟ Gitmeli، gitmeli miler، فينا نقول miler وفينا نكتب مثل ما موجود هون gitmeli mi ya da gitmeliler mi. فينا نستخدم ال ler وفينا ما نستخدمه. Şimdi onlar gitmeliler mi؟ هل يجب عليهم أن يذهبوا؟ بمعنى يعني هون نعرف ال mi تعطي معنى هل. Şimdi olumsuz soru gitmemeli miyim؟ يعني ضفنا مثل ال olumsuz، لكن لاحقة ال ben، يعني اللاحقة نحطها بعد ال mi دائما هون. Gitmemeli miyim؟ Gitmemeli miyim؟ هل يجب علي أن لا أذهب؟ النفي. Gitmemeli miyim؟ Sonra gitmemeli misin؟ هل يجب عليك أن لا تذهب؟ يعني هل يجب أن لا تذهب؟ إنه لازم ما تروح. Gitmemeli mi؟ Gitmemeli miyiz? Gitmemeli misiniz? Gitmemeliler mi? هل يجب عليهم أن لا يذهبوا بمعنى. Şimdi başka fiiller yazacağım. Burada fiilleri yazıyorum. Mesela bakmalıyım. Bak malı هي لاحقة. Bakmalıyım. Mesela ben bakmalıyım. للحماية وأم لي أنا. Bakmalıyım. يجب علي أن أنظر. Pardon. يجب علي أن أنظر. يجب أن أنظر بمعنى لازم أشوف. Bakmalıyım. Mesela uyumalıyım. Uyumalıyım. يجب علي أن أنام بمعنى uyumalıyım. Mesela oku فعل oku اقرأ. Okumalıyım. Da okumalısın sen. يجب عليك أن تقرأ. Yazmalısın. Malı. كلنا نستخدم malı أو meli. Yazmalısın. Lisan. Basınız. Yazmalısınız. يجب عليكم أن تكتبوا. بمعنى يجب أن تكتبوا. طيب هون بكون أعطيت كم فعل كمان، يعني حسب التوافق الصوتي عم استخدم malı أو meli. طيب هون عندنا gereklilik kipi ol fiiline eklenerek cümleye tahmin anlamı katar. يعني ال ol لما نضيف ال malı لإله يعطي غير معنى. Not كاتبين هون ملاحظة، يعني ال ol بيعطي معنى التخمين، إنه لازم يكون هيك، لازم يكون. كمان عندنا بالعربي بيجي معنى التخمين. مثلا örnek kedi nerede؟ أين القطة؟ Sesi geliyor، üst katta olmalı. يجب أن تكون بالطابق العلوي. Üst معناه علوي، kat طابق، katta في الطابق. Olmalı، يجب أن يكون، يجب أن يكون. فهون إنه لازم يكون بالطابق العلوي، لكن ماني متأكد من هذا الشيء، إنه تخمين. Sesi geliyor، جاي صوته. Hayatım، gözlüğüm nerede؟ يعني حياتي، أين نظارتي؟ Gözlüğüm. في أصلها gözlük. Banyoda lavabonun üstünde olmalı. في البانيو، في الحمام، lavabonun üstünde olmalı. يجب أن يكون على إيش؟ Lavabo اللي هي المغسلة، مغسلة في الحمام. Lavabonun üstünde، يعني فوق المغسلة olmalı. يجب أن يكون. هون كمان تخمين، إنه أخمن هنيك. Ahmet henüz gelmedi. أحمد لم يأتي بعد. Henüz يعني لسه بمعنى، أو فينا نقول بالفصحى إنه أحمد لم يأتي بعد. Henüz gelmedi. Ofiste çalışıyor olmalı. يجب أن يكون، يعني لازم يكون عم يشتغل بالمكتب. يجب أن يكون يعمل في المكتب. يعمل إمتى؟ الآن. Çalışıyor. يعني gene tahmin. Bu دائما إذا شفنا مع ال ol يعني يجب أن يكون، لازم يكون هيك. Ben emin değilim. Peki sonrakine bakalım. Sorusu olan var mı buraya kadar? في حدا عنده سؤال؟ Peki iniyorum. Örnek. Tabağındakilerin hepsini bitirmelisin. يجب عليك أن تنهي. Bitirmelisin. أن تنهي. Bitmek الانتهاء. Bitmek. Bitirmek إنه تخلص الشيء، تجعل الشيء ينتهي. ال tir هاي لاحقة رح ناخدها. Şimdi ناخد bitir. Bitirmeli, melisin. يعني يجب عليك أن تنهي. إيش؟ Tabağındakilerin hepsini، جميع الذي في الصحن تبعك. ال ki هي حكينا معناه إنه الشيء العائد إلك. Ki إيش الموجود بالطبق؟ يعني الشغلة إيش من كانت بالطبق بالصحن لازم تخلصه. Bitirmelisin، يجب أن تنهيها كلها، hepsini. Yaşlı insanlar، الأناس الكبيرين بالعمر، yaşlı معنى المسنين. Her gün، كل يوم، mutlaka بالتأكيد vitamin almalılar. يجب أن يأخذوا فيتامينات. Mutlaka بالتأكيد، مطلقا. Vitamin almalılar. Almak أخذ. نقول نشرب أو ياخذ، ياخذ فيتامين، يعني بمعنى يشرب فيتامين، حب. Almalılar، onlar. Almalılar، يجب أن يأخذوا. مين هن؟ Yaşlı insanlar، الأناس المسنين. Peki yemekten önce، قبل الطعام، ellerini yıkamalısın. يجب أن تغسل أيديك. نحن نقول إيدك لأنه الإيدين جمع. Eller. Ellerini yıkamalısın. يجب أن تغسل. Yıkamak. Yıka. Yıkamak. Yıka معنى اغسل، أمر. Yıka. Yıkamalı. يجب أن يغسل. Yıkamalısın. يجب أن تغسل أنت. الصن هاي تدل على أنت. Yıkamalısın. يجب أن تغسل. Peki mutlu olmak için ne yapmalıyız? من أجل أن نكون سعداء. Mutlu olmak، سعادة، أن تكون سعيد. için، من أجل، من أجل أن نكون سعداء ne yapmalıyız؟ ماذا يجب علينا أن نفعل؟ Yapmak نعرف فعل. Yapmak. Yap بمعنى افعل، ساوي. Ne yapmalıyız؟ ماذا علينا أن نفعل؟ Ne معنى ماذا. Yap الفعل، malı، sonra da yız. الياء الحماية اللاحقة هي ız. Yapmalıyız. Yapmalıyız. يجب أن نفعل. ماذا يجب علينا أن نفعل؟ Bugün، اليوم، bütün işleri bitirmeli miyim? هل يجب علي أن أنهي كل الأعمال اليوم؟ كل الأعمال، bütün işleri، كل الأشغال. Bugün، اليوم، يومنا الحالي. Bugün bütün işleri، كل الأعمال bitirmeli miyim? Bitirmeli miyim? هل يجب علي أن أنهي؟ Bitirmek حكينا معناه الإنهاء. Bitirmek. Bitir. Bitir بمعنى أنهي. Bitirmeli. بعدين استخدمنا ال mi اللي هي السؤال، بعدين ضفنا yim اللي هي ل ben. Ben bitirmeli miyim? هل يجب علي أن أنهي؟ Bitirmeli miyim? Mert bugün evde olmalı. هون إيش تخمين؟ إنه لازم يكون مرت اليوم بالبيت. يعني burada olmalı. يجب أن يكون في المنزل اليوم. مين هو؟ Mert. Mert bugün, Mert اليوم evde olmalı. Burada da ol ومرت لأنه هو olmalı. يجب أن يكون malı. Peki. Şuraya kadar sorusu olan var mı? Anladınız demek. Mahmut. Sessiz. Aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Öğrenciler, الطلاب, dersleri başlamadan, الطلاب قبل بدء الدرس, başlamak معناه البدء, قبل بدء الدروس 10 dakika önce sınıfta olmalılar. يعني يجب أن يكونوا في الصف قبل بدء الدرس ب10 دقائق. 10 dakika önce، قبل 10 دقائق، قبل بدء الدرس، الدروس، dersler. فوين لازم يكون؟ Ol Olmalı. Olmalı. Olmalılar. Aynen lar diyebiliriz. فيها استخدم lar وفيها ما استخدم. Olmalı فينا نقول olmalılar. يعني ال lar الصح، بحيث انه هون في öğrenciler نستخدم ال lar هون. Olmalılar. اثنيناتهم بصير. طيب، doktorla görüşmek için önce randevu al. من أجل، من أجل için، من أجل التقابل الدكتور önce randevu al. يجب أن نأخذ Almalısın. Almalıyım. Almalı. Almalı. يعني يمكن هو، يمكن أنا، يمكن نحن almalıyız. Almalı diyebiliriz. Almalı. يجب يعني أن randevu. يأخذ موعد. Randevu almak معناه أخذ موعد. Önce، قبل. Almalıyız diyebiliriz. فينا نقول يجب أن نأخذ. طيب، raporlarımızı yarın sabaha kadar bitir. Rapor اللي هو تقرير، التقارير تبعنا. Raporlarımız نحن yarın sabaha kadar، غدا حتى الصباح bitir، يجب أن ننهيها. نحن Bitirmeliyiz. Bitirmeliyiz. Evet, Bitirmeliyiz. bitirmeliyiz. Meliyiz. Bu kadar çok şeker ye. Yememeliyim. Yemeli. Evet. Yememelisin. فينا نقول yememeliyiz. Memelisin. هو لأنه نحن بنقول للأطفال إنه ما لازم تاكل بهذا القدر السكر كتير. Çok şeker yememelisin. أنت لازم ما تاكل سكر هيك كتير. Okula gelirken، عند المجيء إلى المدرسة، metro kullan boşluk çünkü otobüsler çok kalabalık. يعني يمكن أنا عم بعطي نصيحة لحدا، أو يمكن عم بحكي لأهلي إنه عن حالي. فينا نستخدم أي ضمير بدنا إياه. Kullanmalıyım. Kullanmalıyım. Kullan. Kullanmalısın mesela sen. Kullanmalı. Malısın. Kullanmalısın. فينا نستخدم أي ضمير. يعني okula gelirken، عند المجيء إلى المدرسة، metro kullanmalısın. يجب أن تستخدم المترو. Evet. Kullanmalısın. يعني يجب أن تستخدم المترو çünkü لأن otobüsler çok kalabalık. لأنه الباصات بتكون مزدحمة كثيرا. Çok kalabalık. يعني مزدحمة كثيرا. İnsanlar birbirlerine saygı ve hoşgörü göster. Göstermeli. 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 Liler. Aynen. İnsanlar, الأشخاص، الناس birbirlerine لبعضها البعض saygı yani الاحترام ve hoşgörü yani تسامح göstermeliler. يجب أن يسامحوا ويحترموا بعضهم البعض. هون ال göstermek تجي مع ال hoşgörü مع ال saygı. Saygı göstermelisin. إنه يجب أن تظهر الاحترام. يعني هن بيستخدموها هدول الكلمتين مع بعض. ترجمة. Evet, şimdi sonra doğum günümde في عيد ميلادي tüm dostlarım yanımda ol. Olmalıyım. Olmalıyım. Benim doğum günümde في عيد ميلادي tüm dostlarım، كل أصدقائي هن اللي لازم يكونوا جنبي. Yanımda ol. Olmalılar. Olmalılar. Lılar. Li değil, lı. Lı. Lılar. Olmalılar. يجب أن يكونوا بجانبي. Yanımda. Yanım جانبي أنا. Yanımda يعني إلى جانبي olmalılar. يجب أن يكونوا بجانبي. بجانبي. ضعي بي حرف جر. Bugün sizinle gelemem. لا أستطيع المجيء معكم اليوم. Bir iş görüşmesine git. İş görüşmesi يعني مقابلة عمل. يجب أن أذهب. Evet. Gitmeliyim. صح. Yarınki toplantıya gel. سؤال. Evet. Ne olacak? Gitmelisin. Gelmeli. Li. Li. Gelmeli. Gelmeli. Gelmeye. Gelmeli misin ya da miyim? فينا نستخدم. في حدا فتح الميكروفون بصير عنده صدى كثير. تمام راح. طيب gitmeli miyim yarınki toplantıya? Yarınki يعني العائد للغد. العائد للغد. Toplantıya إلى الاجتماع. Gelmeli miyim? هل يجب علي أن آتي؟ Gelmeli misin? هل يجب عليك أن تأتي؟ Gelmeli mi? فينا نستخدم أي ضمير بدنا إياه. Sağlıklı olmak için من أجل عن مين عم يحكي؟ Abur cubur. Abur cubur يعني تخبيصة، إنه تخبص بالأكل. Ye يعني ما لازم تاكل مشان تكون بصحة جيدة. Sağlıklı olmak için abur cubur ye. Yememelisin. طيب في سؤال هون ما انتبهت. في سؤال تمام. Yemeli. Yeme yemeli misin? Yemeli misin? Yemeli mi? Yememeli misin? Yememeli. Evet. Misin. Yem. أو misin. من أجل أن تكون بصحة جيدة هل يجب أن لا تأكل أنت abur cubur يعني تخبص بالأكل؟ Abur cubur ما بعرف، نحن نقول تخبيصة، ما بعرف شو بالفصحى. Bilen var mı? مأكولات غير صحية. يعني هي يعني هو مو أكل مو هي صحي، ال junk food. إنه تاكل ال junk food. مشبك وتاكل اللحم فوق بعض وتخبص بالأكل. أها. يعني تجيب تاكل أكلات فوق بعض، نحن نقول نخبص بالأكل حتى لو كانت صحية، يعني بتضر، ما بصير الواحد ياكلهم فوق بعض. طيب aşağıdaki durumlar için tavsiyelerde bulunalım. Tavsiye, نصائح، tavsiye, توصية. يعني خلينا نوجد بالنصائح مشان için يعني مشان لأجل الحالات التي في الأسفل. Aşağıdaki durumlar. Yarın arkadaşım, غدا صديقي doğum gününü kutlayacak. سوف غدا صديقي kutlayacak. سوف يحتفل بعيد ميلاده. Doğum gününü kutlayacak. Beni de davet etti. عزمني أنا أيضا. شو بنصحه؟ يجب أن إيش تساوي؟ يجب أن تشتري له هدية، صح؟ Hediye almayalım, almayalım. Almalı. Sın. Evet, sen. Ona yani lahu ya da arkadaşına hediye almalısın. Hediye almalısın. Hediye almalısın. Ona hediye almalısın. يجب أن تشتري له هدية. Ve götürmelisin. Ve götürmek şu yani إنه تودي له إياه. Götürmelisin. Götürmelisin. متودوا. رح أترك لكم الباقي. خلينا نشوف تحت كمان القاعدة الثانية. Bence malımeli kolay değil mi? يعني سهل. يعني بس عم استخدم malımeli، başka hiçbir şey yok. طيب في هون عنا بدل meli malı عم استخدم gerek، lazım، gerek، وحاطيت çizgi هون شخطة، بمعنى انه فينا نضيف الزمن حسب الزمن اللي بدنا اياه. Gerekti، gerekiyor، gerekecek، رح يلزم. يعني لازم بيستخدموا gerek، اثنيناتهم نفس المعنى. طبعا قبل ما نحط ال gerek واللازم لازم نحول الفعل لاسم، يعني نضيف له mak مصدر. وال ma نعرف أخذنا قبل، ال ma بيجي بعده iyelik eki، iyelik eki لاحقة الملكية، والباقي بس نضيف ال mak. إذا بدنا نضيف ال iyelik eki الملكية بدنا نضيف ma أو me حسب التوافق الصوتي الثنائي، ونضيف gerek أو لازم أو gerek زائد zaman eki. هون لازم كمان كان لازم يكتبوا إنه artı يعني zaman eki مثل ما كاتبين هون، يعني لاحقة الزمن. طيب يعني فينا نستخدم malı مثل ما شايفين هون عم بيحكوا، فينا نستخدم malı أو نستخدم lazım gerek. إذا بدنا نكتب مكان اللازم وال gerek لازم نضيف mak أو نستخدم ma و iyelik eki حسب. نشوف تحت örneklere bakalım. يعني هي نفس ال malı، بيستخدموا الاثنين. Örnek doktor hanım، سيدة دكتورة، هن بيقولوا للدكاترة إنه doktor hanım. Hemen aşağıya gelmeniz gerek. Acil bir hasta var. خليني أفرجيكم القاعدة كمان. هون إيش عم بحكي؟ Doktor hanım، سيدة دكتورة، hemen aşağıya، فورا إلى الأسفل، gelmeniz gerek. يجب أن تأتي. Gelmeniz أو يجب مجيئك، مجيئك أنت. Gelmeniz gerek. Gel الفعل، ما مثل هاي القاعدة الثانية، ما أو ما حسب توافق الصوت الثنائي، أعتقد ما في داعي أكتبها. ما oniz هي الملكية ل siz، لأنه الدكاترة والأساتذة ما بيقولوا السن، gelmelisin أو gelmen gerek، senin gelmen gerek، يعني يجب مجيئك. بيقولوا يجب أن تأتوا أو يجب مجيئكم أنتم، يعني للاحترام. Gelmeniz gerek، واستخدمنا gerek، فينا نستخدم لازم، gelmeniz lazım، اثنيناتهم بصير. يعني هون ايش استخدمنا؟ استخدمنا الملكية، يعني يجب مجيئك. أو فينا نقول مكان هدول كلهم فينا نقول gelmelisin، إذا gelmelisiniz أنتم للاحترام، gelmelisiniz يجب أن تأتوا، بمعنى. Acil bir hasta var، يوجد مريض طارئ، acil عاجل، acil معناه طارئ. طيب sonraki، bu رح أكتب لكم الملكية لأنه في كتير طلاب بيخربطوا فيها. يعني ne gibi؟ Kalem mesela، kalem، kalemim، قلمي. طبعا إذا انتهى بحرف صوتي نعرف أخذناه بال A1، إذا انتهى بحرف صوتي فقط نضيف الأحرف الغير صوتية. مثلا هون مثلا masa بتصير آخر حرف A، masa بتصير masam، بس نضيف m آخر شيء. Peki burada kalem، kalemim، قلمي أنا، ملكية، kalem، kalemin، قلمك أو قلمك، قلمي، قلم إي. إذا كان في حرف صوتي نعرف كان الحماية إيش؟ س، سي، مثل kapısı يعني بابه، حسب توافق الصوتي طبعا. قلمي يعني قلمه، قلمimiz، قلم imiz. إذا انتهى بصامت دائما عم نضيف صوتي مثل ما شايفين. imiz، قلمimiz قلمنا، قلمiniz، iniz قلمكم، قلم، قلم leri. الإي هاي ما ننساها، آخر إي كل الطلاب ينسوها. الملكية مضاف إلى ler i، kalemleri يعني قلمهم، kalemleri. طيب bu يعني هون شو استخدمنا؟ اجى عندنا آخر حرف A حرف صوتي، ضفنا بس niz هون، niz. Gelmeniz، مجيئكم، الاحترام. Bu raporları، هذه التقارير، Cuma günkü toplantıya yetiştirmemiz gerekiyor. هون ضفنا ال gerek إيش؟ iyor. يعني يجب أن yetiştirmek bu raporları، هذه التقارير، Cuma günkü toplantıya. يعني للاجتماع العائد، ال kü معناه عائد، ليوم الجمعة، Cuma. Yetiştirmemiz gerekiyor. يعني يجب أن yetiştirmek التلحيق معناه إنه نلحقه، لازم نلحقه أو نلحق هدول التقارير للاجتماع العائد يوم الجمعة. Yetiştirmemiz lazım. يعني هون استخدمنا me وال miz لنحن الملكية. Yetiştirmemiz gerekiyor. إنه يجب تلحيقنا بمعنى yetiştirmek، yetiştir. بعدين استخدمنا me، بعدين استخدمنا miz اللي هي لنحن، لأنه يجب، يعني هلأ بيجب، gerekiyor تلحيقنا نحن، إنه نلحق، لازم نلحقهم بمعنى. Saat 5'ten önce okuldan çıkmaları lazım. شوفوا هون فينا نستخدم lazım، فينا نستخدم gerek، اثنيناتهم يصيروا. ما نجي نحط ال iyor مع ال lazım، lazım ما بصير، lazım iyor ما بتصير، lazım، lazımdı بصير، lazımdı كان لازما بمعنى ال dı بتصير الماضي إلها، لكن ال yor بتصير ال gerekiyor، gerekiyor بتصير بس معها ال yor، وال lazım تصير معها بس الماضي. فاكتبوا قاعدة عندكم. Saat 5'ten önce، قبل الساعة 5، okuldan çıkmaları lazım. يعني يجب خروجهم، çıkmaları، خروجهم من المدرسة. فهون استخدمنا ları، آخر حرف صوتي، çıkmaları. يعني çık هي الفعل، ma حسب القاعدة، ları. يعني كل ما بدنا نضيف lazım أو gerek ما ننسى آخر شيء لازم يكون في عنا ma وملكية، أو لازم يكون في عنا mak. Çıkmak lazım، çıkmak lazım، مثل اللي فوق. يجب الخروج، أنا ما حددت مين يخرج، لكن هون أنا حددت ملكية استخدمتها، ları، çıkmaları، يجب خروجهم، عنهم عم بحكي. Saat 5'ten önce، قبل الساعة 5، okuldan çıkmaları lazım. Doktor bey, bu ilaçları almam gerekiyor mu? يا سيد دكتور، الهانم تقال للسيدة، يعني الدكتورة إذا كانت بيان، وال bey هو للذكر. Doktor bey، Bu ilaçları، هذه الأدوية، أو الإيلاج جاي من العربي علاج يعني. Bu ilaçları almam gerekiyor mu؟ يعني هون استخدم هل يجب أن آخذهم أنا؟ هل يجب أن آخذهم؟ Gerekiyor mu؟ Almam، أخذي. هل يجب أخذي؟ Almam. الما هاي حسب القاعدة، الما هاي الملكية، وبعدين استخدمنا gerek والزمن iyor. Gerekiyor. بعدين استخدمنا ال mu اللي هي للسؤال. Almam gerekiyor mu؟ هل يجب أن آخذ؟ يعني gerekiyor مع استمرار. فينا نقول gerek mi؟ Almam gerek mi؟ هل يجب أن آخذ؟ وهل يجب أخذي أنا؟ Çok kilo aldın. يعني سمنت كتير. Kilo almak السمنة، يعني أخذ الكيلو بمعنى. Çok kilo aldın. Bu kadar çok tatlı yememen gerekiyor. يعني لا يجب أن تأكل الحلوى كثيرا لهذه الدرجة. Bu kadar، لهذه الدرجة tatlı الحلوى yememen gerekiyor. إنه يجب عليك أن لا تأكل، أو يجب أن لا تأكل لهذه الدرجة الحلوى كثيرا. Yememen، yeme للنفي، ال me هاي، وال me هاي للقاعدة، وال ne لملكية ل sen أنت. بعدين كتبنا gerekiyor. في حد عنده سؤال؟ طيب مين ما فهم؟